نقاش طويل، لكنني سوف أكتفي بمحور رئيس من الإصلاح الدعوي، وهو الإصلاح بين الدعاة. ولا يخفى عليكم يا أيها الفضلاء أن الساحة الدعوية يوجد فيها من التفرق والتشرذم ما لا يخفى عليكم جميعا. قلب بصرك أن شئت في محاضن العلم والدعوة، وسوف تجد أن ظاهرة الاختلاف والاحتراب الداخلي قد أثقلت المسيرة الدعوية وأنهكت الدعاة، وعطلت كثيرا من مشاريع الإصلاح والنمو والتقدم، وأصبحت طاقات كثير من أبناء الأمة موظفة في القيل والقال والتهاوش والتدابر والتدابر الذي يعني للأسف الشديد وصل إلى حد غير معقول على الإطلاق. ولا شك بأن هذه بيئة خصبة ومناخ خصب للفشل والوهن وذهاب الريح وتسلط الأعداء وتمرير كثير من المكائد والدسائس التي يخطط بها أعداء الله سبحانه وتعالى علينا. وكنا نظن أن أيام الفتن مثل أجواء الربيع العربي ربما توحد الصفوف وتجمع طاقات الأمة، لكننا وجدنا أن هذه المحن أيضا أسهمت في زيادة الشقة والخلاف بين الدعاة، وهذه لا شك بأنها ظاهرة مؤلمة تحتاج إلى تدارس. ولهذا أردت أن أطرح هذا الموضوع على عجالة بين أيديكم لعله يأخذ حظه من العناية والاهتمام. وما التقيت أحدا من العلماء أو الدعاة إلا ووجدته يألم من هذا التفرق، ويسوق لك من النصوص التي تأمر بالاجتماع وتنهى عن الفرقة والاختلاف، لكنك قل أن تجد مبادرات جادة من العلماء أو الدعاة لرأب الصدع ولم الشمل. ولهذا سوف أذكر بعض المعالم التي أحسب أنها مفيدة في هذا السبيل. المعلم الأول يا أيها الأخوة أن الولاء ينبغي أن يكون للحق، وأن الاعتماد ينبغي أن يكون على الحجة والبرهان، فمعيار القبول والرد هو قول الله سبحانه وتعالى وقول رسوله صلى الله عليه وسلم. أما الأبنية الحزبية والتجمعات الدعوية وغيرها من الوسائل المختلفة فإنها وسائل للتعاون على تحقيق هذه الغايات العظمى، ولا يجوز بحال يا أيها الأخوة أن يكون الولاء على هذه الأبنية الحزبية ويرد الحق الصريح الظاهر في كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من هذا في أحاديث عدة، منها حديث أبي داود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من نصر قومه على غير الحق فهو كالبعير الذي ردي، يعني سقط في البئر فهو ينزع بذنبه. يعني تصوير أو تشبيه فيه شيء من الإهانة لهذا البعير الذي وقع في هذا البئر، وكذلك الإنسان الذي ينصر قومه على غير الحق. فأقول أيها الأخوة هذه التجمعات الدعوية الأحزاب والمنظمات والجمعيات وسيلة صرفت بعض الناس بمماحكاتها الدعوية إلى غير السبيل الذي أراده ربنا سبحانه وتعالى منا. والله سبحانه وتعالى يقول: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. المعلم الثاني يا أيها الأخوة أننا ينبغي لنا أن نشيع ثقافة النصيحة امتثالا لقول الله سبحانه وتعالى: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فالأخطاء التي يقع فيها العلماء والدعاة أو التجمعات الدعوية ينبغي لنا أن ننظر إليها بعين الرحمة والإشفاق، وأن نسعى لمناصحة أصحابها، وأن يكون الهدف من هذه النصيحة هو تسديد هذا الخطأ الذي وقع فيه إخواننا. يعني ليس المقصود بالنصيحة أن تتحول إلى مناكفة حزبية أو مناكفة شخصية، وإنما
المقصود من النصيحة أن تكون بالرحمة والإحسان لا بالتشفي والانتقام. وإذا أشعنا هذا الخلق فإن كثيرا من الأدواء والأمراض والإشكالات الدعوية بإذن الله تعالى سوف تناقش على بساط من الإخاء والمحبة، دون الإثارة واللغط والأغلوطات التي يتقصد بعض الناس في إثارتها. القضية الثالثة أو المعلم الثالث هو إحياء فقه التغافر والتماس العذر وحسن الظن بالمسلمين وبالعلماء والدعاة على وجه الخصوص. وهذه قيم يا أيها الأخوة ربما يكون الحديث عنها يسيرا، لكن حينما ننزلها في ميدان الواقع يحدث الخلط والاضطراب. ومن أبرز المعاني المهمة التي ينبغي الإشارة إليها في هذا الباب إحياء فقه التطاوع. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما بعث صاحبيه إلى اليمن قال: بشرا ولا تعسرا، يسرا ولا تعسرا، بشرا ولا تنفرا، تطاوعا ولا تختلفا. والتطاوع يا أيها الأخوة يدل على فقه النفس، يدل على سعة الصدر، يدل على سعة أفق عند هذا الإنسان، لأنه يتنازل في بعض المسائل الاجتهادية التي يسوغ فيها الخلاف من أجل وحدة الصف ومن أجل تقريب وجهات النظر، وحتى لا يحدث الاختلاف والتفرق. وتعرفون قولة عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه حينما خالف عثمان في الصلاة في مكة قال: الخلاف شر، الخلاف شر، الخلاف شر. فإذا التطاوع يا أيها الأخوة هو الجسر، هو السلم الذي يوحد صفوف الأمة ويدرأ كثيرا من النزاعات. والله سبحانه وتعالى يقول: والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح. ولاحظوا يا أيها الأخوة أنه حينما أمر بالصلح وأثنى عليه ذكر بعد ذلك المانع الذي يمنع من الصلح والتطاوع وهو الشح. والمقصود بالشح هنا يا أيها الأخوة أن الإنسان يطلب ما له كاملا ولا يقدم ما عليه على الإطلاق، وهنا يأتي الإشكال في التعامل مع الناس. المعلم الرابع يا أيها الأخوة أننا في حاجة إلى العدل في الأقوال والأعمال مع جميع الناس الموافقين والمخالفين. فالله سبحانه وتعالى يقول: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه حينما أرسله رسول الله صلى الله عليه وسلم لخراس تمور خيبر ذهب إلى اليهود وقال لهم: والله إنكم لأبغض خلق الله إلي، قتلتم أنبياء الله وعاديتم أولياءه، ولكن بغضي لكم لا يجعلني أحيف عليكم. يا أيها الأخوة تأملوا الواقع الدعوي، تأملوا أحوال طلبة العلم، سوف تجدون أيها الأخوة أن الأثر والبغي والظلم والجور هو سمة عند كثير من المتحاورين في بعض أوساطنا الدعوية. وأصبحت للأسف الشديد هذه المعالم هي التي تصوغ الصورة الدعوية الظاهرة لكثير من المحاضن الدعوية. ولهذا ليس غريبا يا أيها الأخوة أن يكثر الضعف والوهن والتبرع وتنشغل كثير من الطاقات بسبب غياب هذه المعاني العظيمة التي ربانا عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا يا أيها الأخوة الخطأ الذي يقع فيه العالم أو الداعية لا يعني هذا أن يسقط قدر هذا العالم بالكلية، بل ينبغي أن تحفظ مقادير هؤلاء العلماء. والله سبحانه وتعالى يقول: ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تنسوا الفضل بينكم. فلا يجوز أن تهدر إمامة العالم أو قدر طالب العلم بأي خطأ وقع فيه، وإنما ينبغي أن يقرأ العالم أو ينظر إلى العالم بمجموع أعماله، فإذا غلبت المحاسن فهو المعدل، وإذا غلبت السيئات فهو المجرح. ولا يجرح العالم لفلتة عابرة أو زلة عارضة، وإنما ينبغي للإنسان أن يتأنى ويتورع، وأن يكون الرحمة والإشفاق هي التي تجعلنا نتعامل مع هذا الخطأ. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أقيلوا ذوي الهيئات عثراتهم إلا الحدود. فليس المقصود يا أيها الأخوة هو إسقاط الآخرين أو
تقليل أقدارهم، وإنما تقويمهم وإصلاحهم. وتأملوا قول النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الصحيحين: ما بال أقوام يقولون كذا وكذا، فذكرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالإشارة دون العبارة من أجل أن يحفظ أقدارهم، وألا يكون ذلك النقد سببا لإسقاطهم بين الناس. فإذا حفظنا أقدار العلماء حفظنا أقدار المؤسسات والجمعيات والتجمعات الدعوية، سوف يكون الحوار بإذن الله تعالى بناء، وسوف نسير في الاتجاه الصحيح الذي يجمع ولا يفرق، يؤلف ولا يشتت. وصلى الله على نبينا محمد. بورك فيكم فضيلة